السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء النور، اتفضل. ما عندكم زحمة ليش؟ كالعادة عادة بكون عندك كثير ناس. حضرتك عارف الساعة 12 دلوقتي وده موعد دوامات، فغالبا ما بيكونش حد موجود الفترة دي، بس نورنا في أي وقت. حابب تتفرج على إيه؟ أنا عندي موعد وتأجل، فبدي أنبسط، قلت أجي هنا أتسلى لحد ما يجي موعد الثاني. إيش عندك تورجيني؟ عندنا أحدث حاجة نازلة دلوقتي، ستار وورز الجزء التاسع، فيلم الساي فاي هيعجبك جدا. تبع الفضاء؟ لا لا الله يرضى عليك، خلينا على الأرض أحسن. مفيش غيره. جودزيلا ملك الوحوش، فيلم أرضي من الدرجة الأولى. مش هذا القديم تبع الديناصورات؟ ديناصور بعض ديناصورة. يا راجل أنا وولادي كنا ندخلوا زمان. بس ده الجزء الخامس على فكرة. طب أنا ما شفتش لا الثاني ولا الثالث والرابع، أكيد ما حنتبه للفيلم، شوف لي حاجة ثانية. تحب تتفرج على كرتون؟ كيف؟ عندنا أنجري بيردز الجزء الثاني وعندنا توي ستوري الجزء الرابع. الاتنين جداد ومكسرين الدنيا، تحب تتفرج على أي واحد؟ ولا واحد. أنا جاي أنبسط، الله يرضى عليك. يعني أنتوا عندكم أجزاء في أجزاء في أجزاء. أستاذ الفاضل، أنا أروح أشوف سينما أخرى يمكن ألاقي فيها جزء واحد على الأقل أتفرج عليه وانبسط، شكراً. للأسف شكلك بقالك كتير ما شفتش سينما. فعلا لو كان هذا الرجل من رواد السينما هذه الأيام لما اندهش من سيل أفلام الأجزاء التي تعرض حاليا، وربما لحسن حظه لم يجد فيلما جديدا من سلاسل أفلام شركة مارفل. أنا شخصيا لم أعد أتذكر كم جزءا ظهر منها، وعلى الأرجح مسؤولو الشركة لن يتذكروا، لكنهم بالتأكيد يدركون أن فيلم افنجرز اند جيم تخطت أرباحه 2 مليار دولار أمريكي حول العالم، رقم يماثل عداد دول مثل أرمينيا، جزر المالديف وهندوراس لعام 2019، في حين أن إيرادات مارفل لنفس العام بلغت 18 مليار. بالتأكيد أن السبب في هذه الأموال الضخمة هو شغف ملايين الجماهير في العالم السحري لتلك الأفلام، وإلا لما كانت 8 أفلام في قائمة الأعلى تحقيقاً للإيرادات في تاريخ السينما أجزاء من سلاسل. 3 فقط من أول 20 عملاً سينمائياً في هذه القائمة هي أفلام انتهت قصتها ولم يصنع لها أجزاء، على الأقل حتى الآن. You never know. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الفرانشايز، السلاسل والأجزاء وأبطالها الذين لا يموتون أبداً. الحكاية بدأت منذ أن فوجئ جورج ميلياس سنة 1902 بنجاح فيلمه رحلة إلى القمر، فأصدر بعد عامين فيلماً يتمحور حول نفس الفكرة بعنوان الرحلة المستحيلة. بعدها في سنة 1915 نجح فيلم الرعب الألماني الصامت The Golem، فأنتج صناعه جزئين متتاليين، لكن الثاني كان بعد عامين والثالث بعد 5 أعوام. أما الآن فقد أصبح التفكير في الجزء التالي من الفيلم يتم خلال تصوير جزئه الحالي، فجميع عشاق سلسلة ثور مثلاً يعرفون أن موعد عرض فيلمه القادم سيكون في نوفمبر 2021. بلغة الاقتصاد أصبح لكل فيلم خطة خمسية، وبات على صناع السينما أن يفكروا في الإمكانيات الدرامية لكل شخصية وإلى أي مدى ستكون غنية لينتج لها أجزاء منفصلة في المستقبل. المهم أن تقنع الجمهور الباحث عن الإبهار بأن يترك شاشة الهاتف المليئة بالقنوات ويختار فيلمه المفضل من سلسلته المحببة، تقل عاماً بعد عام الأفلام الجديدة لصالح أفلام الأجزاء. في الولايات المتحدة يذهب ما يقارب نصف عائدات شباك التذاكر ل4 أو 5 أفلام متسلسلة، فيما يتوزع نصف الآخر على بقية الأفلام بمختلف أنواعها. وبالطبع يمتد هذا التأثير إلى كل دول العالم، بل ويتضاعف مع انصراف الجمهور عن الأفلام المستقلة ذات الميزانية المتواضعة، لتصبح مهمة صديقنا الباحث عن فيلم لا أجزاء له مستحيلة تقريباً.
يمكنك أن ترى لجوء هوليوود لإنتاج المزيد من أفلام الأجزاء تطبيق لنظرية التاجر المفلس يبحث في دفاتره القديمة، لكن ما تعتبره إفلاساً في الأفكار يراه المنتجون منجم ذهب لا يتوقف عن در الأرباح. خصوصاً أن تقنيات السينما تتطور كل لحظة تقريباً وتساعدهم على إبهار المشاهد، فيتسامح بدوره مع إعادة إنتاج قصص قديمة وشخصيات مكررة. You heard him! Take him inside! Fort Wayne, Indiana. What happened to Landon? رفض المنتج آرثر جايكوبس عام 1968 إعادة إنتاج فيلم كينغ كونغ بتقنيات جديدة، مفضلاً تقديم رواية فرنسية عنوانها Planet of the Apes، ولم يخذله الجمهور فنجح الفيلم جداً، لكن منتجيه رفضوا البحث عن جديد دون أن يستثمروا نجاح العمل، فأصدروا منه 4 أجزاء لاحقة كان آخرها عام 1973. All right, you can cut pieces out of me. You've got the power. Return this creature to his cage. But you do it out of fear. Remember that! Remember that! Because you're afraid of me! What are you afraid of? وبعد أن ظن الجميع أن قصة كوكب القردة قد أصبحت جزءاً من التاريخ، أعيد إنتاج السلسلة في عام 2001 على يد المخرج الشهير تيم بيرتون، لتظهر بعدها ثلاثية جديدة بدأت عام 2011 بفيلم Rise of the Planet of the Apes. لكن مشروع إعادة إنتاج السلسلة كان ذكياً جداً، إذ تمت صياغة القصة الرئيسية بشكل جديد ليصبح الموضوع الأساسي وحقوق الحيوانات وجشع شركات الأدوية وتجاربها غير الإنسانية. وما زال العمل مستمراً لإنتاج المزيد من الأجزاء التي تحمل أفكاراً مختلفة يوصلها القرود القدامى. نوع آخر من السلاسل تجيد هوليوود تقديمه وهو البطل الذي يقوم بمغامرات منفصلة مثل إنديانا جونز، بينك بانثر، رامبو، روكي، وطبعاً جيمس بوند العميل 007. ظهر على شاشة السينما منذ عام 1962 في فيلم دكتور نو، ومنذ ذلك الوقت أنتج لبوند 24 فيلماً. عم بقرب كتير، خوفني. استفادت السلسلة من ثراء العالم الأدبي لمخترع الشخصية الروائي إيان فليمينغ، ومع توالي الأجزاء تغير الأبطال عبر السنين، فبعضهم رأى أن لعب دور جيمس بوند أصبح عبئاً على مشواره المهني، والبعض الآخر تجاوز الشخصية وتمكن من تجديد نفسه، إلا أن الجمهور ظل وفياً للسلسلة وما زال يطالب بالعديد من الأجزاء. سكاي فول هو الجزء 23 من سلسلة جيمس بوند، وكان الأكثر نجاحاً حتى الآن، فقد حقق أكثر من $1 مليار حول العالم، مما زاد من مسؤولية صناع السلسلة في الحفاظ على نجاحها ودفعهم لجس نبض الجمهور من حين لآخر باقتراح أسماء جديدة يمكن أن تنضم إلى قائمة حاملي لقب جيمس بوند على الشاشة. Harry Potter? قبل أن تكتسح شخصيات مارفل دور السينما، تمكن طفل ذو 11 عاماً من إحياء ظاهرة أفلام الأجزاء بعد طول ركود، ليكون نجاحه كالعاصفة التي غيرت كل شيء في عالم السينما، ويصبح هاري بوتر أيقونة لجيل بأكمله. توقع سلسلة أفلامه المأخوذة من روايات للكاتبة جي كي رولينغ الملايين في سحر بوتر، رفاقه، أساتذته وخصومه. تطورت سلسلة هاري بوتر مع تطور معجبيها،
فبعد أن كان الجزء الأول يحمل طابعاً طفولياً بعض الشيء، تميزت الأجزاء التالية بالجدية في مضمونها وفي التعبير عن حيرة أبطالها وما يتعرضون له من أزمات، ليجبر النجاح الساحق للسلسلة كل استوديوهات هوليوود على التفكير في أفلام مشابهة بعضها حقق نفس التأثير مثل The Hunger Games، وبعضها الآخر أصبح درساً قاسياً يتعلمه كل من يظن أن النجاح قابل للتقليد والاستنساخ. في تاريخنا السينمائي جاءت فكرة الأفلام المتسلسلة من المسرح. في البداية نقل نجيب الريحاني شخصيته المسرحية كشكش بيك عمدة قصر البلاص إلى الفيلم الصامت صاحب السعادة كشكش بيك سنة 1931، ثم عاد عرضها ناطقاً بعدها بعامين وسمى حوادث كشكش بيك بعد أن أضاف له مشاهد جديدة. فعلها أيضاً علي الكسار في شخصية عثمان عبد الباسط معتمداً على نجاحها المسرحي، بدءاً من فيلم بواب العمارة سنة 1935 الساعة 7. كويس. 3 عثمان وعلي خليك مؤدب ما تتسرحش. اجيب ايه فطور عشان حضرته؟ هاتيله حته جبنه قديمه. جبنة ايه يا اخي؟ هاتيلي من ده. حاضر يا بيه. وسلفني 3 جنيه. ما هي 4 جنيه في الشهر والمواعيد من 8 ل 12 ومن 4 ل 6. يعني انا نشتغل عند حضرتك ب 4 جنيه في الشهر؟ ايوه مش مبسوط؟ مبسوط قوي. الكوميديان فوزي الجزائري قدم شخصية بحبح في فيلم المندوبان عام 1934، ثم أصبحت علامة مميزة فقدم بعدها المعلم بحبح، بحبح باشا، ومغامرات بحبح في بغداد وغيرها. حامي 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 حامي. وعلى يد المخرج توغو مزراحي بدأت سلسلة جديدة من الأفلام يجمع بينها اسم ليلى نسبة إلى بطلتها ليلى مراد. اعمل ايه؟ اتعودت على كده ولا اقدرش انام دلوقتي. لكن انت هتموتي نفسك. وايه يعني؟ حياة او موت واحدة زي ما يهمش حد. ليلى بنت الريف، ليلى بنت مدارس، ليلى حاف يعني، ثم ليلى في الظلام، وبعدها يلتقط أنور وجدي الكرة من توغو ويقوم بعمل ليلى بنت الأغنياء، ليلى بنت الفقراء، وربنا ستر وما سموش فيلم غزل البنات ليلى وغزل البنات. ما عم اقول لك اذا كان العريس العجران ده مش عاجبك بوظي الجوازه، ما تجيش دعوه وما تخافيش من حد ابدا. لكن سلسلة ليلى لم يكن لها نفس حظ سلسلة إسماعيل ياسين الأطول التي تكونت من 17 فيلماً بدأت عام 55، وقدمت فكرة لطيفة ومبتكرة هي وجود شخصية الشويش عطية الذي يظهر في أفرع الجيش المختلفة مع إسماعيل ياسين. انت نمرتك كام يا عسكري؟ 4. و4 دي شغلتها ايه على المكتب؟ ومع خفوت نجومية إسماعيل ياسين تراجعت فكرة إنتاج السلاسل، إلا إذا استثنينا ثلاثية نجيب محفوظ بين القصرين، قصر الشوق والسكرية، لتعود وتظهر تجربة السلاسل مع بخيت وعديلة في التسعينات. انا هعد رزمة وعلى اقل من مهل. هتعد ايه؟ ما هم اصلهم كلهم رزم قد بعض. الرزمه دي $10,000، يعني شويه الصغيرين دول يعني دول يطلعوا 33,000 جنيه وشويه. ولا ننسى شخصية الليمبي اللي ظهرت في فيلم الناظر وأكدت نجاحها في فيلم الليمبي وفيلم اللي بالي بالك وفي فيلم الليمبي 8 جيجا، وطبعا سلسلة عمر وسلمى اللي صدر منها 3 أجزاء. إيه يا عم دخل الكادر كده من غير ما تستأذن؟ هي أي كادر تخربط فيه أنت؟ ده يا ريال أنا شفتك من ساعة قاعد تتكلم بروحك على بالي مينون، قلت أعطيه معلومات جديدة. فين الجديد في اللي أنت قلته ده؟ الحين أقول لك. ولا ننسى تجارب القرموطي والفيل الأزرق والكنز وأولاد رزق. ده كله كلام معروف، لو عندك جديد ابقى قوله. إنزين بقول لك، أنت من ساعة عديت على فوزي الجزائري اللي مثل شخصية المعلم بحبح. أنت تعرف من باب التغيير لما سوى فيلم المعلم بحبح سوى فيلم ثاني اسمه أبو ظريفة. تعرف اسم شخصيته في الفيلم؟ لا نورني. أنا أقول لك اسمه بحبح أبو ظريفة، وعقبه سوى فيلم ثاني اسمه الباشا مقاول، سمى نفسه بحبح.
وعقبه دخل في فيلم ثالث من بطولته اسمه فيلم الفرسان الثلاثة. طبعا مثل شخصيته صحفي وسمى نفسه بحبح البحبحاوي. ها عرفت الحين هذه المعلومات من قبل ولا تبحبحت من مخك؟ لا والله معلومات قيمة، وهي دي اللي كانت ناقصة الفقرة بتاعتنا فعلا. هي فقرة اللي تتكلم عنها. أنا داري مينون كله تكلم بروحك، أنا رايح يبا. ما يميز الأفلام المتسلسلة أنها تزيد من مساحة اللعب الفني لدى صناعها، فيكون بمقدورهم أن يضعوا في أعمالهم إحالات إلى أجزاء سابقة أو لمسات ستصبح في المستقبل جزءاً من أفلام لاحقة. They're shooting at both of us. They saw you with me. You're marked. Well, thanks for that. Hey, I'm not the one who chased you down with a stick. ويصبح لدينا عالم مستقل من الإنسايد جوكس، حيث يشعر المعجبون بالسعادة البالغة حين لا يشاركهم فيه أحد، فيزيد بذلك ارتباطهم بالسلسلة وأفلامها وهجومهم الشرس على كل من لم يفهم الإشارة الخاصة. وقد لا نجد جمهوراً أكثر إخلاصاً وحماساً لسلسلة سينمائية مثل ذاك الذي يتابع ستار وورز. The Force Awakens هو الفيلم السابع من ستار وورز، وكان يهدف إلى وضع بداية لثلاثية جديدة مع طاقم مختلف من الأبطال. هنا نرى البطلين الجديدين فين وراي يهربان من الأعداء محاولين اللحاق بالسفينة. The garbage will do. إن كنت لا تحب أفلام الفضاء ولا أفلام الأجزاء، ربما لن يثير هذا المشهد انتباهك، لكنه بالتأكيد سيعني الكثير لمشاهدي ستار وورز ومعجبيه. فهذه السفينة التي يسمونها garbage هي في الحقيقة الميلينيوم فالكون، أي السفينة الأيقونة والأكثر أهمية في السلسلة، ولا يمكن أن ينساها من تابع ما جرى فيها من مغامرات لعب بطولتها هان سولو، لوك سكاي ووكر والأميرة ليا. دعونا نعيد هذا المشهد ولاحظوا كيف يقوم صناع الفيلم بالتركيز على هذه النقطة باستخدام الموسيقى. The garbage will do. لننتقل إلى مشهد آخر يبين الإنسايد جوكس أو الإحالات الخاصة التي يضعها صناع الفيلم ليخاطبوا بها جمهورهم المخلص للسلسلة وشخصياتها. I'm hurrying. سنجد هنا نفس الفكرة. يوهمنا المشهد أن هناك خطر على الأبواب، لكننا نكتشف في النهاية أن اثنين من أكثر أبطال السلسلة شعبية قد عادا إليها، ليتفاعل البطل الأقدم هاريسون فورد مع طاقم الممثلين الجدد. Where are the others? Where's the pilot? I'm the pilot. You? No, it's true. We're the only ones on board. You can understand that thing? وبذلك يكون صناع الفيلم قد أرضوا المعجبين القدامى وكسبوا في الوقت نفسه اهتمام جمهور جديد ينضم إلى محبي السلسلة حول العالم. This is a Millennium Falcon. You're Han Solo. I used to be. Hi, Rita. Hi, how are you? I'm pretty good. Good. Are you here to interview me or I'm here to interview you? I'll interview you, yes. But let me ask you questions. Okay. We're talking about the subject is films. What is your favorite film? I prefer classics usually. Okay. So maybe I love Gone with the Wind. Gone with the Wind? Yes. Who would imagine? Yes, because I already read the novel. Okay. And then I watched the movie. So you're into movies? I work for the Qatar Cinema as a head of marketing and films. If you need to know who usually choose the movies for the cinema theaters and based on what they are chosen. So it's most of nowadays there's so many movies comes out every week pretty much, you know. As a film, you know, from the you know, my position in terms of the film side of it is what we choose in terms of what works within the audience. But Hollywood blockbusters
still, draws all sorts of audiences, whether doesn't matter the nationalities. Nowadays, when I go to watch a movie, I notice that there are a lot of sequels films. So, as distributors, do you prefer sequels than the original films? Sequels, number one. See, sequel is no-brainer. Sequels, if you see majority of the sequels, they're $100 million production or even more, and they're billion-dollar franchise. So that's not even a question. All the sequels are done for the major blockbusters right now, all Hollywood side of it. So any sequels that comes in, it's automatically the way it's marketed. As a matter of fact, all the distributors are hungry to get those kind of content because it does drives the audience into the cinemas. Exactly. I have for you a tricky question. Okay. If you have one cinema theater and you just need to choose only one movie, a film for Tarantino or a sequel? That's a trick question, huh? Yes. That's a very hard question. And we have one cinema, and we have one theater. Right. And we have two films. To simple answer, we'll just schedule it week after that. 1 week we will schedule it. The first week for who? Which one do you prefer? No, you prefer. As distributor, you prefer. I think the sequel. The sequel? The sequel. Wow. It's a bit of a tough choice. Now, Tarantino, we're talking about Once Upon in Hollywood with Brad Pitt and who was on that film? Leonardo DiCaprio. Okay. Yeah, okay. And then you've got a sequel. It depends which sequel. If you're comparing with Tarantino, Once Upon in Hollywood, and then you've got the recent one just came out, James Bond one. So it's very, very hard. So to answer your question, we'll take both. By the way, can I say one more thing? Yeah? I really didn't want to come to the interview today. Why? I heard that you freeze people. No, just rumors. Is that a rumor? Yes. أعلنت شركة ديزني عام 2013 تحقيقها أرباح قدرها 41 مليار دولار أمريكي من بيع حقوق استخدام شخصيات عالم مارفل السينمائي الذي تمتلكه. وفي الوقت الذي حقق فيه فيلم The Force Awakens ما يقارب 2 مليار دولار، كانت منتجات سلسلة ستار وورز في المتاجر قد حققت مبيعات تتخطى 5 مليارات دولار في نفس العام. قد لا تقتنع بأهمية أفلام السلاسل لأنها ليست نوعك المفضل، وعلى الأغلب تفضل الحكاية التي تبدأ وتنتهي في ساعتين دون ذيول ولا أجزاء. وربما محاولاتك لدخول عالم ستار وورز وأفنجرز قد باءت بالفشل. لكن من المؤكد أن زحف أفلام السلاسل لن يتوقف، وقوائم المعجبين بها ستطول أكثر وأكثر. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.